من المتدخلين في المشروع اللي ما تواصلوش مع الساكنه، وخاصة اصحاب الاملاك العقارية اللي كيتفاجئوا اليوم بواحد الاخبار ديال باش يخليو المنازل ديالهم باش تتم عملية الهدم. صراحة شي حاجة كتضر في الخاطر، لان الناس ما عندهاش فين تمشي، ما عندهاش البديل، ما كاينش مقاربة اجتماعية، ما كاينش مقاربة اقتصادية، ما كاينش مقاربة تشاركيه كاع، ما كاينش واحد المفاوضات مع الساكنة ومع المواطنين. وبالتالي الناس كتلقى راسها امام حل واحد، هي انها تخرج الحاجيات ديالها وتحطها على برا. هذا هو الشيء اللي كاين. عطاوناش حنا، ما عطاوناش حنا. كنت انا قال لي انت ما محصياش، انا وراجل عندي جوج ولاد، فين غنتلاح؟ غنتلاح للزنقه؟ خرجتيني من داري، عطيني دار. هادشي اللي كنعرف. واش انا ساكنة مع عدوستي؟ نمشي مع عدوستي؟ عدوستي اش تعطيها؟ تعطيها دار صغيرة غنسكن انا وعدوستي؟ ما غنسكنش انا وعدوستي. عدوستي ما باغاش ديني معاها، كتقول لك لا الدار صغيرة كي غندير لك؟ عطيني داري. حشومه. انا عطيني داري وديك الساعة خويا انا ما الحق غريب غريب، انا عطيني حقي. عطينا فين نسكنوا. عطينا فين نسكن، هادشي اللي كنعرف.